أنا حسنة 33 سنة، كبرت في واحد العائلة اللي هي محافظة، أنا وثلاثة ديال خواتاتي وجوج ديال خوتي. ما عندناش وما خصناش، الحمد لله ماشيين على قد الحال. بابا كان لاباس عليه، ما خدام ما ردام، كيبيع في املاك كياكل. انا ما كملتش قرايتي، خوتي الجوج كملوا قرايتهم واختي وحده، الاخرين ما كملوش قرايتهم. المهم درت 18 سنة ومشيت عند واحد مرت خالي كانت حامله، وطلبت ماما باش نمشي نريح معاها. مشيت عند مرت خالي، جلست معاها حتى ولدات، ودات كلشي بخير وعلى خير، وجمعت راسها وناضت كتشقى وقدت على مسؤوليتها في دارها. باقي انا معاها مازال في الدار. اضطريت انني ندخل واحد البوتيك نخدم فيه. فعلا خدام فواحد البوتيك، كنمشي مع الصباح، كنجي نتغدى في الدار، كنرجع في العشية حتى لديك 11 11 ونص كنرجع في حالتي للدار. واحد النهار ويوقف عليا واحد خينا كيتقدى الحوايج ويقول لي نسولك انت ماشي بنت هنا؟ قلت ليه لا انا ماشي بنت هنا. قال لي هذاك الشيء علاش ما عمرني ديما كنتقدم هاد البوتيك ما عمرني شفتك. قلت ليه لا انا ماشي من هنايا، اي كاين عند مرت خالي هنايا. قال لي مزيان متشرفين، دابا نرجع عندك. الغد لي جا وقال لي بغيت نهضر معاك واحد الموضوع. قلت ليه مرحبا. قال لي انا راوي مقصود قاصدك، مقصود الله، طمع لا بغيتي وقبلتي نتزوجو. قلت ليه واش انت عارف اش كتقول ولا ما عارف؟ قال لي كيفاش عارف كنقول ولا ما عارف؟ عارف اش كنقول. يلاه جيتي البارح قلت لي اليوم قلتي يا، قال لي لا كتبان ليا tranquille وفي الشكال وعمرها دار. هو السيد فاش كنت كنمشي انا كنكون غادية هو كيكون تابعني. المهم انا ما ديت ما جبتها. قال لي لا كنتبعك، كنلقاك tranquille بنت الناس وداخل سوق راسك وظريفه وهكا وعجبتيني بغيتك زواج. قلت له خويا ما عرفتي صدمتيني ما عرفت ما نقول. قال لي غير شوفي غير شوفي، ما غيخصك معايا حتى خير، وانا راه موظف وانا راه عايش غير بوحدي، وانايا الوالدة راه عايشه في دارها وخواتاتي مجوجين. المهم قلت لي صافي ماشي مشكل واخا. قال لي ولا لداركم. قلت لي صافي. انا صافي قلت يمكن هذا تيخرف، اي بنادم تيهضر وصافي بيدخلني بهاد الطريقة ولا. المهم ما قلت لي والو، مرت خالي سكت. نهار الاخر عاوتاني في العشية ويجي يوقف عليا مدراش. قلت ليه للدار كتهضر معايا من نيتك؟ قال لي نهضر معاك من نيتي. قلت له صافي ما قلت لهم والو، كان دابا نقولها لهم. فعلا قلتها لمرت خالي، قالت لي تاكدي واش كاين شي حاجة ولا ما كاينش. ديك الساعة تيجي للدار. المهم هضرت مع ماما قلتها لها، قالت لي ماما شوفي خاصك الا كان نيت المعقول خاص خالك يسول عليه ويشوف واش نيت فعلا داك السيد كيستحق انك تزوجي به ولا لا، كاين بنادم الخايب وهذا. قلت لها لا ماما راه موظف راه هادي راه هادي راه ما خاصو حتى خير ولا باس عليهم وساكنين بوحدو. وعاودت لها داكشي اللي عاود ليا. قالت لي ماما هو صافي تاكدي، ولا كان ناوي المعقول بصح راه يجي عند خالك يخطبك، ولا عرس راه حتى العرس راه غادي نكونوا حنا انا وباباك. صافي داكشي اللي كاين. جا فعلا جاب ماما، جاب اخت وراجلها وجابوا الخطبة، وقالوا واحد اليومين وبغينا نديرو l'acte. كيفاش؟ قال لي زربتو علينا هاد الزربه هكا ودارهم خصهم يجيو يحضروا ويزهزوا وهذا. المهم قالوا لنا اش غديروا اش غديروا، انا نعطيكم 4 ايام على ما يجيو داركم ونعقدوا. لا ماشي مشكل. خالي قال لي نسول من نسول، قلت له خالي شو تسول؟ هو قال لي déjà، قال لي انا كنت مجوج ونطلق المراة ما فوت عندي غير شهرين. قلت له ولا زعما ديك المرة شنو خسرت لي شهرين؟ قال لي لا امها في شكال وامها خايبة وكتجي دير لنا مشاكل في الدار وسحاره وما عرفت شنو وما عرفت شنو. بحكم انني صغيرة ديك الساعات 18 عام. جاتني ديك الهضرة زعما ديال السحر، داك الخزعبلات كاع، ماشي شي حاجة دورتها في دماغي. المهم فعلا داكشي كان، جا بابا عقد، بابا ما حملوش، قال لها هادشي. قالت لي امي خليها دبر راسها، والله ما تزوج ولا تمشي تهرب لك ولا تهز لك شي كرش ولا دير لك شي حاجة ولا ولا ولا، خليها بغات الزواج جاها زمانها صافي، عطاها الله يعاون، خليها. بابا فعلا عقد، ما حضرش حتى العرس لانه ما عجبوش المنظر، ما عجبوش، ما ارتاحش ليه. ما دوزنا العرس، مشيت معاه لدارهم، سكننا مع مو، هو كاري بوحدو، ولكن مشينا درنا العرس، مشيت معاه لدارهم عند مو، لقيت مو يا ريتني ما عرفتها ويا ريتني ما جيتو بعدا. هو لقيت مو جنيه كطير مع الجنون، اشر خلق الله ديك السيدة، كاع المصايب الكحلين مجموعين فيها. انا داكشي غادي نكتشفو من بعد. مع مشينا جلسنا دوزنا العرس، كلشي هو هذا، كلشي مزيان، كلشي بخير وعلى خير. مشينا للدار، جلسنا نهار الاول نهار الثاني، كنهضر انا وياه ونقول له يلاه نمشي نخرجوا، نمشي نشوفوا الدار اللي انت كاري، نجلس نشوفها كي دايرة نجمعها وهذا. قال لي دغيا دغيا بديتي، يلاه جينا ثاني بديتي. والسيد اصلا بحال مزعزع، فايت ما عرفت كي داير كاع عقليته، ما فهمتش هذيك العقلية ديالو، فهمتي؟ ما عرفتش. مو كانت كتدخل الرجالة، يمكن عنده عقده من العيالات وعنده عقده من الخيانة وعنده شي ما فهمتش انا مو، ما فهمتش مو شريرة، هو ربات بطريقتها، هو حتى هو جن كحل، ما تقدرش تعاشرو حتى نهار. المهم مشات الايام وقلت له غادي نمشيو ونشوفو الدار. قال لي انتيا انتم هكا دايرين ما كتبقاوش على العكوزه. وانا السيد بغا يضرب معايا وبغا يضربني وما عرفتش، جاتو هي كتقول لي مالكم مالكم. قال لها، قالت لي بديتي عاوتاني، بديتي كيما درتي المرة الاولى بديروا الثانية. بدات هي وياه كيتناقر، صافي شفتو كيتناقر هو مو. قلت هذا مسخوط كاع مو، هذاك الشيء باش كتقول ماما. قالت لي سولوا عليه، هذا كاع مسخوط مو، حسك بغا يكون مسخوط معايا انا. المشاكل اللي لقيت معاه واو، واش غادي نقول لكم، راه بزاف، راه بزاف. c'était sûr عليا الباب، تيجي وتلقاني داير ماكياج وغير في داري بوحدي، وتيخلط ليا وجهي كيقول لي هادشي اللي من دايرة. الا جا لقاني جالسة يقول لي فين ما جيت تلقاك جالسة. الا جا لقاني في الشقة في الكوزينة يقول لي كتضلي ديري كديري، شوف الغبرة هي هنا وهي هنا، وانت ديما مخشيه في الكوزينة. كيجي وينعس الا فيقتو مشكلة، ولا خليتو مشكلة. عرفتي واحد العذاب دوز عليا بزاف، اللي بزاف. نعاود لكم خوتي خواتاتي حتى انايا، ما غاديش نعاود لكم داكشي اللي داز عليا، راه بزاف. عائلتك قالك ما يجوش عندك وما تمشيش عندهم. شي حوايج دازو عليا بزاف معاه. عفوا سمحوا لي. لقيت راسي حامله من كثرة ما كنتوحم، داك الوحم كلشي كيجيني خانز. تيقول لك لا كولي بزز منك، اذا هاد الماكلة ديري ليا انت فيها شي حاجة ما بغيتيش تاكلها معايا، او ديرها ما كتجيني ريحتها خانزه وما تنحملهاش. مع الوحم تيقول لك لا كولي معايا بزز منك. يلا كنعود نديها عند فمي حاجة كتجيني التبويعه. قال لك لا يكذب داكشي، ما كاين لا وحم لا والو، هادشي كتقول لي انت كله غير كذوب. دوز عليا العذاب وطاح لي الولد في 5 شهور، وبقيت موراها واحد العام وانا في المعاناة معاه، معاناة مع مو، ويتخاصم مع مو، يتخاصم مع عائلته، يتخاصم مع اي واحد، مع الناس معاه في الخدمة، دير لهم حاله. اش غادي نعاود لكم، راه بزاف. شفت الناس الخايبين تاعي، ما شفتش بحال داك الراجل ديالنا تزوجت به اللي طاحت على خنافري، وكنقول هذا السيد راه في l'âge ديالي وغنتفاهم انا وياه، السيد موظف، ويا ريتني يا ريتني ما جيتو، كون بقيت غير عزبه وحره ديال راسي. والله ما عذاب با وامي، الحمد لله ما عندي ما حتى شي عذاب ولا هو. راه داكشي دوز عليا راه بزاف. صافي حملت عاود، لقيت راسي حامله. دوزت 9 شهور ديال المعاناة والسدان، ونبغي الحاجة نتشهاها وما يجيبهاش ليا، ورحنا حنا من عند مو سكننا بوحدنا. واخا داك بالعكس مازال مو كانت مرة مرة واخا خايبة معايا كتدافع عليا، فسكنت بوحدي انا وياه كاين اللي يدافع عليا. كليت العصا وكليت العصا، تعايرت وتسبيت، لقيت راسي حامله ولدت وليد وسميتو. دوزنا السبوع، عيط غير لعائلته، ما كاينش شي حد من عائلتي انا، غير عائلته هي اللي كاينه في داك السبوع. السبوع وبقيت داك الدري علاش يغوت ومالوش خصو وسكتيه عليا ومالو كيضرني في راسي، ونعسي حدايا في البيت، ما تخرجيش مشي تنعسي في صاله ولا تنعسي في نعسي حدايا والدري ما يبكيش. راه ضروري الدري غيبكي، غتبدل ليه، غادي تبغي دير ليه couche، غادي تبغي الحليب، غادي تبغي شدو الوجع. قال لك لا الدري ما يبكيش، ما يبكيش. وانت كتخايل بنات الدري صغيور تربيه ما يبكيش، راه مستحيل. بقيت في ديك المعاناة، اش غادي نقول لكم. غدرني عاود الفانيد، لقيت راسي حامله، يلاه ولدي عنده 4 شهور، لقيت راسي حامله عاود. الله يا ربي الله خبعت عليه، ما بغيتش نقول ليه تا صافي فاتني الوحم. كنتوحم شحال حاجة مثلا حمله وكتجيني التقيه ونحاول ناكل حاجة نمشي نتقياها ولا نسد نيوفي ولا نقول ليه ما فياش شبعانه ولا شي حاجة. المهم دوزت داك الوحم ديالي تحيت، سكت وقلتها لمو في التليفون وقلتها لخواتاتو، وما قدرتش نقولها ليه هو. عييتي تقولها لي اختو، قالت له ودي راه فلانه راه حامله. ها شنو هو حامله وتاكلوا ان شاء الله، يا باقي ما ولدها باقي كاع ما تحرك، باقي صغير وزاد توكلش اخرى. انا ماشي سوقي، انا ما نتحمل مسؤوليتها. والله عارف اش دار ليا، دوز عليا العذاب الاليم والجحيم. علاش تنخرج تنولد وانا اصلا ما بغيتو كاع، انا كاع ما تقاديت معاه هو وداك الشيء. تكتب علينا سيدي ربي، تكتبت صافي. انا ما مستحيل نمشي نحيدو ولا ندير شي curetage ولا ندير شي حاجة. المهم بقات عاوتاني معاناة مع داك الدري، معاناة مع الحموليه والصابون. الماكينة قالك ما تصبنيش، الماكينة تصبن غير في يدي بيديا والجفاف والعجينه وكلشي دايز عليا الجحيم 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 اللي دوز عليا. الله ياخذ فيه الحق. صافي بقيت زادت البنت وزادت معاناة وزادوا مشاكل وزادوا، وصلنا انا ويا لواحد المرحلة اللي صافي اللي تسدات. صافي دارت البنت عامين، صافي هزيت ولادي ومشيت.